مرته سورية، فبدنا نعمل تحدي لغات بين بعض، تمام؟ الكلمة اللي بتقولها أنا باللبناني هي بدها ترجمها على نبدا السوري. بالسوري. طيب، سكربينة. كندرة. أوضة. غرفة. معطر. مشحر. مثلي. لتات حكي كثير. جرار. جرار. كعيد. كعيد إنه قول أنا سوري. ايه. باب سقاق. باب سقاق. ايه، باب سقاق. باب سقاق يعني الباب الرئيسي. ايه تمام. الباب كسر الرئيسي. سفرة. كسر سفرة، نحن بنقول فطور، هن بقول كسر، بس ما عم بتحكي مع مرت عمي شو عملتوا على كسر السفرة؟ نحن عنا فطور يعني ترويقة يعني. قصفت لي ركبي. قصفت لي ركبي، ما بعرف شو هيدا. قصفت لي ركبي يعني رعبتني، خوفتني. okay. تلفلو. دق له. لزقة، شو يعني لزقة؟ هيدا شخص لزقة. دبقة. دبقة. في كلمة ثانية بس ما صعب أقول. نقزت أو نقزني. فزعني. طيب شو يعني قشطت؟ وقعت. شو يعني مكركب؟ مكركب، شو يعني مكركب؟ يعني مكركب يعني معجوق هيك. ايه فوضوي يعني مثلا أو شيء هيك. طيب.